فرخ ديال Australorp عنده 4 شهور ونص. شوف تبارك الله الحجم ديالو، وباقي ما كيروعش. تقريبا الوزن ديالو ما بين 2.5 حتى 3 كيلو. شوف تبارك الله الحجم ديالو شحال كبير. البلاره، وباقي ما كيصرخ ما والو، باقي صغير. وعندي منه تقريبا واحد 20 فرخ فهاد التعدي هادي. كاينه ما صغار وكاينه قدو. اللي بغى شي حاجه. شوف تبارك الله الرجلين قداش عنده، الزنيط طايح للور، طايح لتحت هنا، باش كيتعرف ال Australorp من الاول، من صغرو كيبغي كيطيح الدياله لتحت. هادو هما المواصفات ديالو. العين كحله، عينينا كحلة 100%. طول تبارك الله، باقي فرخ. هذا راه ملي يدير 6 شهور وهادي راه يوصل حتى 4 كيلو تبارك الله. يلا سير.